الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الناس إما محسن وإما مفرط. عائشة رضي الله عنها مع ما فيها من الفضيلة والسبق في الإسلام، إلا أنها لما وقفت عند قوله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، قالت: أما السابق بالخيرات فهيهات، يعني لست أنا منهم، وأما المقتصد فليس هذا، وإنما أنا من الظالم لنفسه وأنت، تعني السائل الذي سألها. فما يمكن الإنسان مهما بلغ من الاجتهاد والطاقة إلا أن يعترف بالتقصير. عبد رجل ربه 70 سنة وقد كان على رأس جبل، لا يختلط الناس ولا يعرف أحد من الناس ولا يتكلم مع أحد، فوق على سفح جبل، وقد أجرى الله له عينا يشرب منها ماء عذبا، وأنبت له من شجرة ثمرة يأكل منها كل يوم، تنبت له هذه الشجرة ثمرة تكون هي قوته في يومه ذلك، فلا يفكر بالدنيا، عنده قوته وعنده الماء وعنده المكان الذي يجلس فيه. وكان يعبد الله 70 سنة، فدعا الله أن يقبض وهو ساجد، فقبض ومات وهو ساجد. فلما بعث قال الله له: أي عبدي، تريد دخول الجنة بعملك أم برحمتي؟ قال: يا ربي، إني قد أطعتك 70 سنة ولا أعرف لي ذنبا، بعملي يا رب. يظن أن عمله سيرفعه درجات عظيمة في الجنة. فاستلمه الملائكة يحاسبونه. أول نعمة بدأوا بها نعمة البصر، فإذا سيئاته قد اغطغت على حسناته، فقال الله جل وعلا له: امضوا بعبدي إلى النار. فلما ظن أنه قد هلك وأن عمله لن ينفعه في الخلوص والنجاة من النار، قال: ربي برحمتك، ربي برحمتك. فقال الله: ردوه، برحمتي تدخل الجنة. حتى النبي محمد صلى الله عليه وسلم كما في البخاري قال: لا يدخل أحد منكم الجنة بعمله. قال: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته، ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. ولذلك كان من أكثر دعاء النبي عليه الصلاة والسلام: اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. ما يمكن للإنسان أنه يعتمد على نفسه أو أنه يكل أمره إليه، ولكن المشيئة كلها لله جل وعلا، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. فالمشيئة ومشيئتنا ومشيئة جميع الناس داخلة تحت مشيئة الله السلام. وقلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. ونحن في ختام هذا الشهر الذي خلاص، يمكن هذه الليلة آخر الليالي أو الليلة التي تليها. سبحان الله العظيم، يعني قد تلاحظون هذا الشيء، إن يعني يكون الإنسان مخطط في هذا الشهر أنه يعمل فيه ما كان في باله من ختمات ومن أدعية ومن أشياء. سبحان الله، يذهب الشهر ولم يقضي الذي في بال الإنسان مهما بلغ من الاجتهاد والعبادة والسلام. وهذا ملاحظ، كل ما جاء يدخل الشهر الإنسان يمني نفسه خلاص الشهر هذا. والله حتى يعني الناس من زود الاجتهاد
زود الاجتهاد. كانوا يعني الواحد يقول لعياله خلاص المشاوير برمضان ممنوع، مقاضي العيد إن شاء الله بناخذها من شعبان. شوف، مقاضي العيد بناخذها من شعبان، حتى رمضان هذا خلاص شيء اسمه طعام رمضان الخاص لا مثل توت ومثل شوربة ومثل الأمور هذه اللي يفطرنا بقية الأيام يكفينا برمضان. وفعلا يقوى نفسه على هالشيء ويعود عياله أنهم مسلمين ما شاء الله، وهم يتقربون إلى رمضان ما شاء الله، يعني الأشياء خفيفة مرة. ومع ذلك مع كل الاحتياطات وكلها هالشد وكلها الحزم، ومع ذلك سبحان الله العظيم ماشي. يعني الإنسان ما يقضي نهمته من الشهر ولا يعني ما استشف، يعني سبحان الله العظيم ضاق هالشهر سبحان الله العظيم علينا وحنا ما أدينا فيه كل اللي برغبتنا. لكن نقول نسأل الله جل وعلا أن يغفر لنا تقصيرنا، وأن يعيد علينا رمضان أعواما عديدة، وأن يقضي ما في بالنا في رمضان وفي غير رمضان. ولكن من المكاسب الحقيقة يعني ترابط القلوب في هذا الشهر، يعني تجيك رسائل من إخوان لك ومن أخوات أشقة وشقيقات وغيرهم يتحللون من بعض ويطلبون السماح من بعض، ويعني يكون أحيانا بين الأخوان ويكون الآن بين العائلة الواحدة يكون في يعني سوء تفاهم واختلاف وجهات النظر. لكن جميل مثل العبارات هذه إنها يعني تكون لا سيما الرسائل الخاصة، يعني طلب السماح وطلب العفو. احنا مقبلين على العيد، يعني ينبغي العيد يكون فعلا عيد بمعنى كلمة له طعم خاص، وهو بس الإنسان بس يلبس الجديد والقلب الله أعلم فيه. يعني قبل كم يوم كلم الواحد والله قعدت بالمكالمة ساعة إلا ربع من يعني شرهته على واحد من جماعته، قال ما نبي نسلم عليه بالعيد، بل ما نبحضرنا العيد عشان والله ما أزيد عليك، قال ما نبحضرنا العيد عشان. قلت سبحان الله العظيم، أنا ما نبي نلقي عليك خطبة ولا قال لك شيء، لكن ترى الكلمة هذه من كبيرة. أنت طالب علم، أنا أعرف الرجال، أنت طالب علم وأنت إنسان يقتدى بك وأنت أبو عيال. إذا كنت أنت ما تدري شو اللي قال فيني، قلت أنت صلة له أو لله. إذا كانت له فهذا شيء ثاني، أما إذا كانت لله في كل شيء دون الله يزول. قال لا والله لله. قلت أجل ما دام لله قط على نفسك، ترى اللي سبب بينك وبين أخوك مو هو بأخوك ولا هو بولد عمك، اللي سبب بينكم الشيطان. أنت إذا أردت أن تدحر الشيطان وتجعله صغيرا وحقيرا صل أخاك وناظر الشيطان شو يسوي، ما يقدر يتكلم. أما إذا ضعت الشيطان وصار بينك وبين أخوك فجوة، هنا أحس الشيطان أنه انتصر عليك، فأنت تراك معركة مع نفسك وشيطانك. إذا استطاعت فعلا أن تتغلب على النوازع فعلا هي وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. يعني ما كل يعطى القدرة على أنه ينتصر على نفسه ويسلم على اللي بينه وبينه عداوة أو مشكلة أو تهمة. يعني بعض الناس يتهم غيره، هذا شرير نكير سكين، نعم موجود هالشيء، يعني وصلت إلى يعني بدأ العرض يعني يؤكل وكذا فعلا، وهذا مما يحز في النفس وتقع من أقرب الناس للأسف الشديد. ومع ذلك تبقى المودة لذات الله سبحانه وتعالى السلام، وأن لا يحب المرء أخاه لا يحبه إلا لله. فبهذه الآصرة بين المؤمنين نستطيع أن نتغلب على أنفسنا ونتغلب على أعدائنا، لأننا ما نكون متحدين فيما بيننا. أما إذا الإنسان أحيانا الكلام اللي يبلغه عن أخوه مو صحيح، ما تأكد، أو قالوا أحيانا بلحظة غضب وهو ما فكر فيه، يعني فيه عدة احتمالات، فأنت
احمل كلامه على أحسن الحال ولا تستعجل بالحكم. وترى عيالك ينظرون إليك في معاملتك أنت مع إخوانك اللي هم أعمامهم، ومعاملك مع أنسابك اللي هم أخوالهم. ترى عيالك ينظرون إليك ويراقبونك، وأنت قدوتهم بالفعل قبل أن تكون قدوتهم بالقول. فإذا والله رأوك ماسك غدم حد إخوك أو حاط على عبارة ميبزينه معياره أو كذا، تراهم نفس اللي أنت سويته ويسوونه. يعني أنت الآن تغذيهم الكره الذي أنت شربته. ليت المسألة مقتصرة عليك أنت تقول والله هذا رأي محض رأي، لا، المسألة تتوارث الأجيال بعدك. فاتق الله يا أخي، اتق الله، لا ترضع أولادك الكراهية. هذول مهما كانوا إخوك ومهما كان أنت وياهم يعني رابطة، أنت وياهم إخوة في النسب وإخوة في الإسلام ومتجاورين، يعني عندكم كل الحقوق يعني اتحدت بينكم. لا يجوز الإنسان أنه يعني لو ما جاء من مكاسب الشهر إلا أن قلوبنا صارت متحدة مع بعض، بدأنا نسلم على بعض ونسأل عن بعض، بدأ الواحد منا ينظر إلى الثاني بعين الاحترام والتقدير. والله إن هذا من أعظم مكاسب الشهر الحقيقة، من أعظم مكاسب الدنيا. الدنيا هذه ما الذي يراقب فيها إلا مثل هذه المعاني العظيمة. والله إن يعني سبحان الله العظيم، يوم كانت بيوتنا ضيقة كان البيت الواحد تذكرون 90 متر، وكان في عوائل، كانوا الأخوة ساكنين مع بعض مع أبوهم ومع أمهم، ما كانوا يتضايقون. والله حتى يتكسف إن الحريم لبغت الوحدة تروش، يعني وين تقوم قدام الحمولة وتروح وتجي. ولكن كان عشاهم جميل، كان عشاهم جميل. الوحدة تنزل رجالها وتقعد معهم، هذول عيالهم وهذه بناتهم، الحمد لله. سبحان الله العظيم، يوم تفرقوا الإخوة وصار كل واحد بيت، وبيته ما شاء الله كبير، أقل بيت 400 متر، أقل بيت هذا اللي ما لقى أرض رخيصة يمكن عمره شكر الله أتعبر به لنا عمره ومليون. كبرت البيوت وضاقت الصدور سبحان الله إلا من رحم الله. بدت المجالس مطر، وبدت الناس سبحان الله العظيم تتكلف، حتى انك والله انك ما ودك تجيب احيانا دعوه بعض الناس انك تدري انه بيتكلفك، حتى ان واحد، وهذه لو ما قال اهلي واحد موثوق كان ما صدقته. لكن انا بقول اهلكم يمكن عندكم قصه قريبه من هالقصه هذه. يقول هذا اخونا في الله تو عامل له بيت جديد، نسال الله يهنينا وياه، جامع ما شاء الله الأقارب وكذا من زالة البيت بمناسبة سكن البيت الجديد. المهم حلال جزاه الله خير، قاف لنا المدخل حق البيت وفرش لهم بالحوش وحاطين لهم الكراسي، يبدون ينظرون البيت من وراء قزاز، ما دخلهم بالبيت، خايفين على الأثاث إنه يجي شيء. طيب ما دام انك جزاك الله خير عزمتهم على هالبيت وخليتهم يجون، المفروض انك يعني استعديت وخليت. يعني سبحان الله العظيم، بدت الصدور إلا من رحم الله تضيق. ليت الناس كانوا مثل ما كانوا أول، ما كان الواحد يخاف على شيء أصلا، البيت الحمد لله ميسور. لكن الآن يعني واحد يقول الفرشة هذه، يقول والله أنه ما يكنس إلا مكانس خاصة متر تقريبا ب250 ريال فرشة، يعني بهالقيمة الباهظة يا ناس. هذه وطية رجلين، يعني مهما كان يعني الإنسان يصرف هذه الأموال على شيء يعني أقل شيء، يعني مو هذا يعني فيه الحمد لله عندنا بدائل. يعني ينبغي للإنسان يحكم عقله في طريقة تدبير المال. والله يا جماعة الخير إن المال هذا إنه أمانة، إن الإنسان ينبغي الحقيقة أنه يعرف قيمة هذا المال. ترى الإنسان مسؤول عن هذا المال. يقال في تفسير قوله تعالى ولا تبذر تبذيرا، انتبه لقوله تعالى ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. التبذير لو تصرف